حسيب. ومن أسماء ربنا سبحانه وتعالى اسمه الحسيب، وهو الكافي عباده جميع ما أهمهم من أمر دينهم ودنياهم، وللمؤمنين به النصيب الأوفر من كفايته، وهو سبحانه المجازي لهم على ما عملوا. ورد هذا الاسم العظيم في القرآن 3 مرات، منها قوله تعالى في سورة النساء: وكفى بالله حسيبا، وكذلك قوله تعالى: إن الله كان على كل شيء حسيبا. وأمام هذا الاسم العظيم أقول: أولا، كم تثمر معرفة هذا الاسم من المراقبة لله تعالى والاجتهاد في السير على ما يحبه ويرضاه، فهو سبحانه الحاسب على عباده أعمالهم والمتولي جزاءهم يوم القيامة. إن الله كان على كل شيء حسيبا، وهو سبحانه لا يظلم الناس شيئا، وقد قال في سورة الإسراء: اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ثانيا، على العاقل أن يتذكر دائما يوم الحساب، وأن أمامه يوما سيجازى فيه على أعماله، وما نسي أحد يوم الحساب أو كفر به إلا تجرأ على الظلم والإجرام والعصيان. قال تعالى في سورة صاد: إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وكان من دعاء موسى عليه السلام ما قاله الله عنه في سورة غافر: وقال موسى: إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. ثالثا، ما سكنت معاني اسم الله الحسيب قلب أحد إلا زادته طمأنينة وسكينة، وتبرأ من الاعتماد على أحد إلا عليه. وقد قال سبحانه وتعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. رابعا وأخيرا، الأحظ بكفاية الله وحفظه هم المؤمنون به سبحانه والمتبعون لنبيه صلى الله عليه وسلم. وقد قال الله في سورة الأنفال: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.